السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سأريكم وصفة لتفتيح وترطيب وتوحيد لون الجسم. هذه الوصفة رائعة بالنسبة للعرائس المقبلات على الزواج، ويجب الاستمرار عليها لمدة شهرين على الأقل قبل موعد الزفاف. المقادير: نحتاج إلى زيت زيتون، ونحتاج إلى جليسرين، نحتاج إلى ماء الورد، نحتاج إلى عصير نصف ليمونة أو حامض بالدرجة المغربي، لأنه تأتيني كثير من التساؤلات. في المغرب نسمي الليمون بالحامض. وصابونة متوسطة، يمكن استعمال أي صابون تحبين له رائحة طيبة. يلا بسم الله. الطريقة: أولا نقوم ببشر الصابون. بسم الله. فيديو اليوم سوف يكون نوعا ما طويل، ولكن نتائجه رائعة. كما قلت يمكن استعمال أي صابونة تحبينها، يكون حجم متوسط. أظن أن هذه الكمية كافية. نضيف قليل من ماء الورد، القليل فقط، مقدار 3 ملاعق. وعيننا ميزاننا كما نقول باللغة المغربية. كما ترون يجب إضافة القليل المزيد. لا نريد سائل، وإنما نريد الحصول على كريمة. نزيد القليل. أظن أن هذه الكمية كافية. نقوم بتغطيتها ونتركها مدة ليلة كاملة. في اليوم التالي سنحصل على خليط كهذا. بعد ذلك الخطوة الثانية سوف نقوم بتحضير حمام مريم، والذي هو عبارة عن قدر فيه ماء ساخن. ونضع قدر آخر على هذا الماء، ثم نقوم بتذويب الصابون في هذا القدر. نقوم بإذابة الصابون، نحرك جيدا على هذا الشكل. عندما يذوب الصابون سوف نقوم بإضافة زيت الزيتون والجليسرين.
تلاحظون لقد بدأ بالذوبان. حصلنا الآن على كريمة. في هذه الأثناء سوف نضيف ملعقة إلى ملعقتين من زيت الزيتون. كما قلت عيننا ميزاننا، لأنني لا أعرف حجم الصابونة الذي سنستعملونها. نريد الحصول على كريمة وليس خليط سائل وليس سائل. سوف أضيف ملعقة ونحرك، ملعقة زيت زيتون، ونحرك على هذه الطريقة. كما تلاحظون. ثم ملعقة كبيرة من الجليسرين. بسم الله. نحرك. يمكن إضافة المزيد من الجليسرين، ملعقة ونصف أو ملعقتين على حسب خليط، على حسب الصابونة. كما تلاحظون سنحصل على خليط كهذا. في هذه الأثناء يمكن إزالته من على النار. ونتركه قليلا حتى يبرد قليلا. هذه الوصفة جميلة جدا بالنسبة للعرائس المقبلات على الزواج، فهي تفتح البشرة وتنعمها وترطبها. الآن نضيف عصير الليمون. كما قلت عيننا ميزاننا. سنضيف نقوم بإضافة الليمون ونقوم بالتحريك. كما قلت لا نريد الحصول على سائل، نريد الحصول على كريمة. ممكن إضافة المزيد ونحرك. الليمون هو مبيض جدا للجسم، فوائده رائعة جدا. ممكن إضافة المزيد. أظن أن هذه الكمية كافية. أوكي. وسوف نقوم بوضعه في قنينة زجاجية. ونضعه في الثلاجة. في اليوم التالي سوف يكون على هذا الشكل. هذا صابون مستعمل من صابونات الورد. سوف يكون على هذا الشكل. يجب الاحتفاظ به في قنينة زجاجية ووضعه في الثلاجة. اوكي. طريقة الاستعمال: نضعه على الجسم كامله بهذه الطريقة. نأخذ القليل على اليدين، الرجلين، الرقبة، الظهر، البطن، على كل كل مناطق الجسم. ونقوم بالتدليك جيدا حتى يمتصه الجلد. اوكي.
كما تلاحظون قد قام الجلد بامتصاصه. المدة التي تتركونها على الجسم وهي 4 ساعات. إذا كانت بعض الأماكن غامقة كالكوعين والرقبة أو ما بين الفخذين يمكن تركه لمدة ليلة كاملة. بعد ذلك نحضر حمام ساخن وبخار ونقوم بالدعك باستعمال الليفة المغربية. للأسف ليست عندي ليفة مغربية، ولكن الليفة المغربية تكون خشنة، ونقوم بالدعك بحركات دائرية بهذه الطريقة حتى نتخلص من الجلد الميت على هذه الطريقة. هذه ليفة عادية، ولكن من الأحسن استعمال الليفة المغربية الخشنة. يمكن استعمال هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع. بالنسبة للعرائس تستعمله لمدة 2 شهر قبل الزفاف أو 3 أشهر، فهذا الكريم سوف يفتح الجسم وينعمه ويجعله خالي من أي شوائب، نظرا لاحتوائه على الجليسيرين اللي هو ينعم، وزيت الزيتون يرطب الجسم، والليمون يبيض الجسم. كما قلت يمكن الاحتفاظ بهذا الخليط في قنينة زجاجية والاحتفاظ به في الثلاجة، ويمكن صنع كمية كبيرة واستعمالها 3 مرات في الأسبوع. أتمنى أن تجربوه، فهذا الكريم جدا رائع جدا. وإذا عندكم أي استفسارات اتركوا تعليق، وأتمنى أن تجربوه كما قلت مدة 2 3 مرات في الأسبوع، سوف تعطيكم نتيجة رائعة بإذن الله. أتمنى أن تجربوا. إذا جربتموه بليز اتركوا النتيجة في الكومنت. وإذا عندكم أي استفسار دائما أنا في رهن الإشارة. وإلى فيديو قادم بحول الله، إلى اللقاء.